السلام عليكم. اليوم غنمشي للجامعة محمد السادس متعددة التخصصات باش نحضر لواحد l'événement ونيت نكتشفوا هذه الجامعة هذه واللي كتعتبر من بين احسن الجامعات في المغرب. داكشي علاش فقت بكري وفطرت وشديت طريق الباب دكاله باش نشد الطوبيس اللي كيدي لبن قرير. من مراكش لبن قرير كاين شي 40 دقيقة تقريبا، ولكن في الطوبيس راكم عارفين. واخيرا وصلت لبن قرير. احنا دابا وصلنا لبن قرير، نقلبوا على ديك الجامعة دابا فين كاينه ونشوفوا كيفاش ال plan. سولت واحد الدري وقال لي سير نيشان مع الشارع. وصلنا دابا تكون غا في شي بلاصة هنايا، وها هي الجامعة. دابا غادي نمشي ناخذ ال badge ديالي باش ندخل direct l'événement، ندخل وراسي مرفوع. وهنا خديت ال badge ديالي اللي غتخليني ندخل لاي بلاصة في الجامعة. هنا كاينين فيه بزاف ديال les startups. In the farm. So it's the Negro company, one of our companies. One is already. We have already started to produce some products like this. This is our own. Oui, ce problème-là, parfois des récoltes sont importantes et qu'il n'y a pas d'infrastructure de stockage ou de transformation. هنا كاين campus بن قرير هو اللي حنا فيه، كاين déjà campus غابو، كاين des activités artistiques. وهاد الاخت شرحت لي بزاف ديال الحوايج على الجامعة، الفروع ديالها في العالم و les domaines اللي كاينين فيها. داكشي صراحة بزاف عقلي حبس والله. عرفتي شحال من مجال كيقراو فيه، الزراعة، الاختراع، الابتكارات، داكشي اللي عنده علاقة بالابتكارات. المهم اي حاجة تطيح لك على بالك راه كيقراو هاد الناس هنا. Green Energy Park اللي عنده علاقة بال énergie، كاين des activités artistiques، كاين بزاف د اللعيبات بحال هكا. كاين ما عرفتش شنو سميتهم اللي عنده علاقة بالكيف. وهنا سولتها واش ممكن ندخل اي بلاصة انا ولا كاينين limite؟ كاين شي لعيبة غير ورد دابا ما توضرش حيت كبيرة بزاف. هادشي اللي كيبان ليا غير تبارك الله. واه على université قداش. اي كاينين دوك المآثر التاريخية بشكل مصغر. ديك الاخت اللي قالت لي عندك توضر، والله الا عندها الحق، عاقلة توضرت، مابقاش كيبان ليا البشر هنايا. وهنا فين كيقراو الطلبة les TP ديالهم. هنا كتاخد فيه القهوة أو المناضة، وأنا خديت الماء البارد. ما كاين ما أحسن منه الصراحة. Je suis né au Bénin, où j'ai grandi jusqu'à mon bac. Ensuite, j'ai eu la chance بعد ما عييت من الدوران جيت لهاد البلاصة. des intentions très importantes. En France, où j'ai fait un cycle d'ingénieur, donc je suis diplômé en système d'industrialisation. دابا وصلت الوقيته ديال l'événement. The Voice of Africa الهدف ديالو هو مناقشة مستقبل ديال القارة الإفريقية في مجموعة من المجالات، من بينهم الأمن الغذائي والاستدامة وريادة الأعمال وكذلك الابتكار. Thank you. Thank you, Bipin. So, Bipin is definitely waiting to have enough money, waiting to be able to recruit. And I realized that what I had in my hands. وفي هذا l'événement تلاقيت مع الأخ أيوب القلعي وكذلك مع الأخت إحسان بن علوش. المهم هادشي اللي كاين في هذا الفيديو، كان معكم المدني أوبلا، ونتلاقاو في فيديو جديد إن شاء الله بحول الله. تشاو.